عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. أنا اسكندر بن حمدة وباش نقدم لكم The Decentralized Podcast. بودكاست نحكيو فيه innovation, entrepreneuriat, blockchain و Web3. Mes invités principalement يا اما des entrepreneurs ولا des experts من الموندو هذا. البودكاست بارتي من بروجرام ما أكبر اللي هو The Decentralized Impact Program اللي كان مازلتوا ما تعرفوش ولا تصويرته مش واضحة عندكم تفرجوا فيديو هذا. Decentralized Impact هو programme d'innovation et d'incubation lancé par Impact Partner, soutenu par International Finance Corporation et en collaboration avec Dal Blockchain و 1337 Digital Studio. الفكرة هو أنه على طيلة 6 أشهر باش نعاونوا les jeunes entrepreneurs et les porteurs d'idées أنهم يبتكروا des projets في البلوكتشين ويجيبوا حلول ولا تسورات جدد في les 6 challenges اللي هما 1. Alimentation et santé 2. Énergie et environnement 3. Logistique et mobilité 4. Inclusion financière 5. Industrie créative 6. Technologie sociale et civique. ضيفي اليوم هو وليد دريس qui dit blockchain ou blockchain في تونس parmi الأسامي الانكونتورنابل وليد دريس وليد نجم نقولوا اللي هو serial entrepreneur. Il a fondé plusieurs entreprises et plusieurs ventures. مشى من سيكتور لسيكتور. من الأول وليد بدا في les télécommunications بعد consulting et là depuis quelques années d'après ce que j'ai compris à fond blockchain وليد. كيف le peu d'initiatives اللي صاروا في تونس DigiCash le premier envoi d'euros d'argent من banque فرنساوية البنك التونسية il a fait la une de plusieurs médias il y a quelques semaines. وليد كان تعرف روحك أكثر. انا على باز معناتها انجينيور، معناتها مغروم بالاورديناتورات والكمبيوترات والالكترونيك والحاجات هكا. وسما توجور فاسيني الحقيقه كيفاش انه هذا ما كان يخدموا يعملوا هذا الكل، تصور وصوت وبروغرامات وتعمل بهم اللي تحب كل شيء. دونك سا توجور ايتي ما باسيون. بعد الباك في تونس bon j'ai eu la chance d'avoir la bourse نتاع تونس، عملت لي كلاس بريباراتوار في فرنسا. زاد j'ai eu la chance, bon c'est pas que de la chance, c'est de la خدمة الحمد لله، mais دخلت ليكول بوليتكنيك في فرنسا. ومن غاديك قعدت نتابع في الدومين اللي هو جديد، الدومين نتاع الالكترونيك والكمبيوتر ساينس اللي هو الانترنت. معناتها وقتها سما مش early days نتاع انترنت، اما معناتها مازال اخر العوام 90 يتسمى مازال من الاول بريسك، معناتها مازال ما وليش مين ستريم كما توا. دونك هذاك ولات الباسيون الجديده نتاعي في الوقت هذاك. وسورتو في الكامبوس نتاع ليكول كونيكتي اون ريزو اون لاين وكل شيء. اول مره ما كانش مثلا في تونس في دارنا وفي بيتي كل شيء ماكسيموم تسمعش بحاجه اسمها ادي اس ال انكور شكون عنده. دونك اتر في انفيرونمون فما لان وفما كذا والدنيا الكل كونيكتي. سما فاسيني دخلت فيه معناتها تبعت الدومين هذاك بالكدا. دونك ناتورالمون كي خرجت خدمت في الدومين نتاع لي تيليكوم. وقتها سيتي الاجنده نتاعهم سيتي لا ترانسفورماسيون ديجيتال والانترنت. وفرانس تيليكوم كانت تعدي في الكويبل وتعمل في تليفونات فيكس، ولا تعمل في الانترنت وتعمل في الموبيل وتعمل في حاجات هكا. دونك مشيت فيها الفاغ هذيك شويه حتى لين جات الفاغ هذه نتاع البلوكتشين. بون اونتر طون جي زابي ليبيزود نتاع الكونسلتينغ نتاع فيسبوك. دونك دخلت مع فيسبوك في دبي. دونك رجعت ان بو لي راسين نتاع الديجيتال معناتها بيور انترنت، فهمت معناتها اون كومباني فريمون ديجيتال. دونك انا في دبي اكتشفت او ديبار سيتي بيتكوين. ومن غاديك سا روبوكلي مع الباسيون الاولانيه نتاعي اللي هي كيفاش فلوس تكون على اورديناتورات بالالكترونيك وبالكذا وحاجات هكاكا. ومن غاديك انطلقت في الفاز اللي من بعد اللي هي سين كونتينيتي ناتوريل اللي حبيت نعملها من قبل. من الاول كانت عندي الباسيون انه زاد نخلق حاجه، انه نكون حاجه، انه نعمل حاجه. معناتها لا فولونتي دو كريي تي توجور تري انكري عندي. سوف كو قبل ما لقيتش لو شومان كيفاش بالضبط. اعتبرت روحي في باركور نتاع فورماسيون، دونك ديما نفورمي في روحي من لي زيكول للخدمه لي بروميير اكسبيريونس حتى نوصل لأ مومون شويه زهر وشويه قدر. معناتها انه ديما تقول اي من بعد اي من بعد اي من بعد، صح مومون لازمك تنقز. باقي تقول مش حاضر 100%، اما عمرك ماك حاضر في 100%.
دونك لازم sur l'état تبدا تتعلم tu surmontes les challenges وكل شيء. من وقتها بدينا l'aventure هذيك وإحنا إلى يومنا هذا فيها وeffectivement الحمد لله on a fait beaucoup de premières كما قلت أنتِ. Mais l'essentiel c'est pas de faire des premières, c'est de bien arriver من بعد. وإحنا ما زلنا في الchemin هذا. واضح. Avec du recul, peut-être انت جاتك hésitation ننجز ولا في البلوكتشين، mais avec du recul توا ça fait longtemps اللي عملت تنجيزة في البلوكتشين، وكان نغزروا لها اليوم من 2021 it's early بكري، تتحسب بكري ولا وقتاش réellement عملت تنجيزة هذا؟ هو c'était في 2015. 2015 أنا ظهر لي أول ما اكتشفت réellement Bitcoin, c'était 2014, fin 2013, mi-2014 ظهر لي. Mais la volonté d'entreprendre موجودة من قبل، معناتها من قبل برشا. On n'était pas nécessairement في الدومين هذا. الدومين هذا جاي comme une coïncidence, une convergence متاع معناتها qui a pu créer autant de drive, de motivation باش finalement le jump هذا يصير. Mais c'était la volonté d'entreprendre في un domaine جديد و passionnant. Les deux forces ont tiré suffisamment باش تصير التنجيزة هذه. دونك اللي هي كانت في 2015 بالضبط. وكاو من وقتها est-ce que c'était tout? Non. فما certaines choses qui prennent du temps. كما وصلنا اللي عملناه اليوم ما كانش نجم يصير قبل، واللي باش يصير توا في les années à venir باش يبدا يصير توا. Mais être là à temps, être bien préparé ou bien comprendre le domaine ou les ficelles du domaine, c'était important. مش كيما عبد يدخل في فاق اللي هي باش تبدا تطلع وانت متمكن منها، تدخل فيها جديد ويحب لك عامين ثلاثه باش تفهم وتفرض روحك في الاسباس، يكون ديجا بتاتخ ينجم يفوتك ترينو. هو كي تغزر ليفوليسيون نتاع الكريبتو نتاع البلوكتشين في ال5 سنين هذاما déjà c'était énorme. Le train était à très grande vitesse. Les épisodes اللي صاروا من 2015 اليوم كانوا غزرهم تقول معناتها فيلم اكسلري معناتها قاعد يمشي. اي انكور كما قلت انت مازال يتسمى بكري، معناتها مازلنا في الاول نتاع الحكايه هذه نتاع الديناميك هذه اللي انا مازلت عندي اقتناع اللي هي ايفا ترانسفورمي بوكو دو شوز في حياتنا كما انترنت من الاول ترانسفورمي بوكو دو شوز في حياتنا. انا كان بابا كي كنت في دارنا معناتها نقرا في الليسي معناتها قبل الباك وكل شيء، غرامي شنو تحب تشري شنو تحب تاخذ، سيتي ان اورديناتور. نبدا قاعد على الاورديناتور ام اس دوس وكل شيء وليني دو كوموند، يقول لي بابا ايش تعمل بيه؟ شنو هذا شنو يصلح؟ وغيلمون جافي با دو ريبونس وقت شنو يصلح. اسكو تتصور انت حد اليوم يتبوز لا كيستيون شنو يصلح اورديناتور واسكو يفو اشتي ان اورديناتور او با؟ توا ولات حاجه ايفيدونت. ما وقتها شنو يصلح وكيفاش وشنو باش يولي ونسل الكل بورديناتورات وقضيه الكل بورديناتورات والادارات الكل بورديناتورات كما كان الفيزيون نتاع بيل غيتس معناتها بي سي اون افري ديسك. اليوم ولات واقع. ما هو اليوم وقتها مش اليوم بلوتو دونك يخدم في مايكروسوفت وام اس دوس ومع اي بي ام. شكون ينجم يكون عنده بي سي شنو باش تولي شنو باش تعمل مازلنا ما نعرفوش. كيف انترنت انترنت دونك ما كانش عندي انترنت في تونس. اول اكسبوزيسيون انترنت كانت في فرنسا في ليكول. ومره جاء بحذايا بابا في فرنسا ايامات وتعدى بحذايا في البيت معناتها في الكامبوس نتاع بوليتكنيك. دونك اورديناتور يبدا برونشي على الانترنت معناتها على الريزو لوكال على ومحلول على الانترنت كل شيء. دونك بور لي ستا حاجه جديده معناتها كيفاش ديما اون بيرمانونس كونيكتي، خاطر مازلت معناتها تحسوا كيما لازم تستعمل تليفون وباش تبدا كونيكتي وكل. دونك لازم كيما تقص الماء والضوء تقص الانترنت، تستعمل كان وقت اللي معناتها تحل كان وقت اللي تستعمل. وكيف اونتخ تخيل شنو يصلح. اي باهي عندك ادريس ميل اي شنو تصلح. اليوم حد ما سوبوز لا كيستيون شنو يصلح انترنت ولا شنو تصلح عندك بوات ميل ولا حاجه هكا. مي على ليبوك سيتي انكور حاجه جديده مش واضحه شنو هي لوتيليتي نتاعها ريالمون ابار ان بتي جروب ان بتي انسامبل اللي هما يراو فيها في لوتيليتي نتاعها ويستعملوا فيها ريالمون كوتيديانمون. دونك جو بونس احنا توا كيف نفس الديمارش التاريخ يعيد نفسه وحنا في الفاغ هذه. ودون quelques années on sera dans un monde اللي la vie de tout le monde sera impactée معناتها par le phénomène technologique هذا. تسميه اللي تحب كريبتو بلوكتشين اللي تحب انت بو امبورت distributed ledger. ما يهمش. في الفيتشر هذا اللي تحكي عليه وليد، اعطينا جليمس ولا لمحة عليه هكا كيفاش تخيلوا العالم
dans 5 ans 10 ans وسي معناها التكنولوجيا هذيا ولات مينستريم والعباد يستعملوا فيها شنو الحاجات هكا اللي tu penses هو الفاكتور طون ما تنجمش تحكم فيه، ما تنجمش تقول اسكو 5 سنين 10 سنين 20 سنة هذا ما تنجمش تحكم فيه، أما السيبل اللي نتصور ماشيين لها مهما طال الزمن ولا قصر اللي tous les échanges de valeurs vont se faire d'une façon instantanée, immédiate, rapide, presque et sans coût. Mais jamais les échanges de valeurs هذا اليوم l'échange de valeurs le plus naturel تخمم فيه هو échange نتاع فلوس. Mais c'est pas que ça un échange de valeurs. D'ailleurs, et le flou ce n'est qu'un intermédiaire d'un échange de valeurs. It's a means of exchange. Mais finalement tu échanges في حاجة أخرى. La valeur c'est حاجة أخرى. C'est celle-là, c'est قضية, c'est فكرة, prestation intellectuelle, ainsi de suite. Un bien, une pièce d'art, comme tu as dit, etc. Donc, هذاك الكل, le moyen d'échange متاعهم, je ne sais pas s'ils ont encore besoin d'un moyen d'échange. Mais le moyen d'échange, je compte de façon instantanée, rapide. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية اللي c'est accessible à tout le monde. معناتها الناس الكل باش تعمل بالطريقة هذه. معناتها أي طريقة مغايرة باش تكون تظهر كاني أركايك. اليوم مازلت نجم نبعث لك جواب وتكنيكمون نجم نبعث لك جواب ناخذ ورقة وماس ونمشي تمبري ونبعثه لك. مي إلا إذا كان باش تكون في كونتكست سبيسيال في حاجة تستحق حاجة كيما هكا باش تظهر لك حاجة غريبة. دونك غدوة كيف نخرج من مكتوبي ورقة نقدية نمديها لك كل شيء بتظهر حاجة غريبة. كان مازلت حتى أصلا ممكنة وكان مازلت البنوك المركزية تتبع فيها الأوراق هذه وكان حتى مازلت أصلا البنوك المركزية هي محل السلطة متاع حكاية كيما هكا بتدخل العالم هذا نحكيو فيه ما عادش فيه حاجة اسمها بنوك مركزية. شكون يعرف؟ ما نعرفوش. ça dépend باش يتطوروا ولا مش يتطوروا باش هما بيدهم يفون سو رينفونتي ولا لا. Mais les moyens d'échange seront instantanés, immédiats ou rapides. وثالث حاجة كل إنسان sera souverain. معناتها كل إنسان ما عادش هو جزء من سلطة فوقه. السلطة الفوقانية اللي هي تتحكم في المعلومة وتتحكم في الفلوس وتتحكم في النقد وتتحكم في ليزيشانج وتتحكم في كل شيء. كل إنسان باش يكون سلطة باش يكون هو دولة في حد ذاته. أبخي تقول مالك كيفاش العباد تعامل بين بعضها خاطر حتى فما الدولة فوقنا تنظمنا. يعني ما يكون إنسان دولة واحدة كيفاش نتعاملوا باش يكون نتعامل en horizontal en peer to peer en communauté معناتها self organized avec des mécanismes de gouvernance en peer to peer ونجم نتعاملوا مع بعضنا باللي موان d'échange هذوما qui sont digitalisés. Donc ثلاثة حاجات كل objet كل échange كل bien tangible ولا intangible يكون digitalisé وتسميه tokenisé. Tous les échanges se font de façon instantanée, rapide, من غير بلوكاج وتعطيل وقعدة 6 جمعات و3 جمعات و3 أيام و48 heures كما فيرمون بانكير اليوم ولا حاجة أخرى هكا. وثالث حاجة اللي كل إنسان عنده سوفرينتي متاعو. ما تنجم تكون حتى سوفرينتي متاعو تجي من هو إنه بيدو يتبع العملة متاعو. حتى هو بيدو بنك سنترال متاع نفسه ودولة متاع نفسه. مي كيفاش يتعامل مع الباقي avec des moyens de gouvernance اللي هما en peer to peer. كما الدول اليوم تتعامل بين بعضها موضوع des individus يتعاملوا بين بعضهم avec des moyens de gouvernance هكاك. دونك هذا ما هما les trois choses اللي نصور ماشيين لهم واللي زيكوسيستيم الكوميونيتي قاعدين يخدموا على لي زوتي نتاع العالم هذايا. انا نتصور معناتها باش نوصلوا له فاتالمون. يظهر لي انت فما بارتيات وصلت لهم ديجا اللي هو حكينا عليه او ديبي لونفوا نتاع لورو اللي صار مع البنك دو فرانس اي لا بنك سنترال في تونس ولا اون بنك بريفي. كنت حكينا عليه سي كوا وشنو لاكتويل نتاعو معناها الترانزاكسيون هذه اللي عملتوها elle vient remplacer quel mécanisme وبالميكانيزم كلاسيك هذا قداش تقعد وقت وشنو الكونز نتاعها. هو نجم نقولوا صاروا حاجتين انتريسونت في الوقت. الحاجه الاولى ما ركزناش عليها برشا اللي كيفاش يكون اليورو ديجيتال اصلا. دونك هذا فما برشا بنوك مركزيه تخدم عليه السوجي. فما دول متقدمه اكثر من دول كسوا في الريفليكسيون في الامبليمونطاسيون في تيست ولا حتى في الجينيراليزاسيون. هو ديجا في حد ذاته هو مايلستون امبورطون انه فما ان اورو ديجيتال اللي هو مش الاورو ورق ولا بياسه وماهوش اورو سكريبتورال معناتها جوست خارج من لي ريجستر نتاع البنوك بار الكريدي. سي مطبوع ديجيتالمون من البنك سنترال. هذا الفينومين الاول. والفينومين الثاني دونك شنو باش تعمل بيه
ان موان ديشونج كروس بوردر ما بين الحدود، هذه امبورطون. خاطر نجم تقول لي في فرنسا عنده بتاتخ اهميه ليميتي. اليوم في فرنسا تدخل تشري باجيت ب معناتها كيلكو فرون قبل، معناتها كيلكو سنتيم اليوم، كيلكو زورو، معناتها اي حاجه تحب تشريها بحد مونطون صغير بكارتة وتتعدى. وسون كونتاكت. اللي هو ابخي كارتة ابليكاسيون بو امبورت الانترفاس دانترميدياسيون سهله، معناتها ما عادش على ميكانيزم كلاسيك نتاع فلوس مطبوعه. مي انا كيفاش فلوس هذه تنجم تشق الحدود وتكون كومباتيبل ما بين دي سيستيم نتاع الدول، هذا تشالنج اصعب برشا. خاطر تكون فرنسا تو بي ترانزاكتي ديجيتالمون وحدك، وفي تونس تو بي ترانزاكتي ديجيتالمون وحدك. سونر اور ليتر، قريب ولا بعيد، هذاك سوجي اخر. مي انه كيفاش تولي معناتها دي ميكانيزم ديفيرون ينجموا يتعاملوا مع بعضهم بسهوله افيك ان فلو انستانتاني ايميديا رابيد، هذا بالحق اون فالور اجوتي كبيره. دونك هذاك اللي عملناه دون ان كادر اكسبيرمونتال، عطينا ترانزاكسيون واحده مي ريال، معناتها ماهيش فيكتيف، فلوس بالحق. فلوس بالحق. نعرفوا لو مونطون ولا ديسكلوزبل؟ باش نقولهم لك هاو، هذايا سكوب لكم انتم. سي 50 euros. Ok. Bon. Après, tu fais 50 euros une fois, tu peux faire 50 euros 1000 fois, tu peux faire 50 000 euros, tu peux faire 50 millions d'euros. Après tout, ce n'est qu'une transcription digitale. Des bits, des euros et des 1. Mais on a prouvé que c'est fait avec du vrai argent. C'est de la vraie masse monétaire qui a transité من France à Tunis. ماهيش حاجة juste fictive ولا. في les systèmes bancaires réellement نتاع البنك اللي في فرنسا والبنك اللي في تونس par le biais du canal qu'on a mis entre les deux banques centrales, etc. قداش قعدت وقت البعثين نتاع الفلوس هذو؟ 10 millisecondes معناتها. On est dans le temps réel. كان بنك نسألك جي انفي دو سافوار، كان بنك من غير السيستم هذايا قداش تقعد وقت؟ هو تنجم تشوف بلدان، مثلا كما في الأوروب عندهم سيبا، تنجم انت تعمل فيرمون من بنك لبنك، حتى كان في دول أوروبية مختلفة يكون كازيمون طون ريال. ابخي بتيت فما لاتونس نتاع ما عرفش قداش، اسكون كيلكو زور كيلكو مينوت، مي سي كازيمون دو طون ريال. فما بلايص اخرين بداو يخدموا على هكاك، مثلا فما دول في الخليج حطوا سيستيم انتروبرابيليتي ما بين بعضهم. مي كي تشوف دي سيستيم كلاسيك اللي في الدول اللي ما فيهمش، معناتها ما حاولوش يخدموا على اون انفراستركتور افونسي. انا نعطيك دو زيكزامبل. الحقيقه نسيت وقتاش اخر مره بعثت فلوس من فرنسا لتونس، خاطر عندي برشا ما عملتهاش انا الترانزاكسيون هذيك. من ذاكر كانت طول شويه. هو ريان كو في تونس تعمل فيرمون من تونس لتونس، تيوريكمون سي 48 اور ولا 24 اور. كانك من البنك من نفس البنك تنجم في بعض الساعات. كان تعمل ترانزاكسيون بالكارتة باش تخرج لك عند المارشون في بلاصه اخرى، ديجا حبلها هذيك، ودي فوا السيتلمنت نتاعها يمكن ساعات يقعد حتى بال 2 سمان. جو بونس يفو بريسيزي لي ساعه وي خلصت، اما ريالمون السيتلمنت يسلك بعد جمعتين ولا معنى الكوميرسون ريالمون مازال ما يقبضش فلوسه، كان يعمل الله شوفوا كان قبضهم ولا لا. خاطر عنده ريسك اونتر طون، ينجم في الاخر يقولوا لي سامحنا الكارت هذيك مسروقه يوم فرود ومش بيصبوا لك الفلوس، بعد عاد تحاسب وحل دوسي وعمل كذا، هذيك امور اخرى. ما فما بلدان يعملوا دي اسيورونس، دونك فما تكون انت اسوري فلوس كي مارشون تاخذها، ابخي فما دي اسيورونس كي فون رومبورسي لوتيزاتور اللي الكارت نتاعو تسرقت ولا حاجه. مي اوني سور دي سيستيم ما نحبش تعمل كلمة أركيك، ما فيهم لي ديفو هذا الكل، فيهم غيرمون لي ديفو هذا الكل، ولي بروبليم دو كونفيونس ودي بروبليم دادوبسيون كيما نشوفوا في تونس. مثلا في فرنسا قلت لك لادوبسيون ماهيش مشكلة، أي واحد يجي يحط مونطون صغير بدي مويان إلكترونيك ما فماش مشكلة. مانيش نستناو في الكريبتو ولا في البلوكشين ولا في دي ال تي ولا اللي هو. في تونس سي ان بو ديفيرون، في بلدان أخرين سي ان بو ديفيرون. دونك باش نرجعوا حكاية لي ديلي ولي كو، أنا نذكر مرة عملت فيرمون لأختي تقرأ في الكندا، ومن بعد مشيت لأمريكا، نسيت أنا كنت بعثت لها في الكندا ولا في أمريكا، من دبي كنا نخدم في دبي وحاجة باش نبعث لها تعرف فلوس. قعدت يمكن 3 سمان معناتها باش وصلت هنا. نحكيو دبي وأمريكا مش نحكيو تونس، معناتها ميمتي نحاول خديمة نشوفوا اللي التأخر عنا احنا في الريجيون هذا متاع les pays du sud si on peut les appeler comme ça. mais نحكي لك ما بين دبي وامريكا ضربنا ووصلت وما وصلتش وقتاش وانتر طون فينا الله اعلم. ما تعرفش هما خرجوا من الكونت نتاعك وما دخلوش في الكونت الاخر. انتر طون فين
الله اعلم شو يوصلوا ما يوصلوش. دونك هذا العالم غيالمون اللي موجود اليوم. بون فما برشا دي انستيتيوشن قاعدين يخدموا باش يطوروا هذا باش يحسنوا هذا. مي اسكو باش تبقى تطور في القديم ولا يولي ليب فروغ. دونك ليب فروغ كيما صار في التليكوم وفي الانترنت، يا تحب تقعد تطور في الكابل والكذا وكذا، ولا باش تجيب حاجه جديده اللي هي لو موبيل لو راديو لو سون فيل لو كذا بالساتellite بالكذا، ما عرفش من اي بلاصه تكوفر البلاد كامله. ما نقعدوش نستناو في 3 قرون باش كان لازمتنا نعديو خيوط في البلاد الكل. فما لي زون دونس لازمك دي انفراستركتور فيبر وكل شيء، ما في بلايص اخرى معناتها لو سون فيل ا ريزولو سو بروبليم. هذاك علاش لافريك اليوم اللي بلوز افونسي كو حتى في امريكا في الموبيل في الموبايل سون فيل، خاطر يزافي لو بوزوان وجدهم تكنولوجي اللي خليتهم معناتها ينقزوا خطوه. دونك هنا اوني في لا ميم ديناميك. ابخي كيفاش باش تصير والتايمينغ والوقت وشكون ليزاكتور وكيفاش ووقتاش، هذا مازلنا ما نعرفوش، مي الديناميك هذه هي اللي موجوده تو. فوالا بارابور لفكرة لي فروغ، برشا عبيد من الحاجات كي نحكيو على البلوكشين في تونس اللي يرجعوا سي نو مازلنا اون با ريزولو المشكله هذيك، وتحبنا يا سي وليد نحكيو على البلوكشين مازلنا نحنا كذا. وانت قاعد تقول توا ليه بالعكس نجموا نعملوا تنجيزه من السيستم اللي عنا لان سيستم نوفو. كيفاش تشوفها تصير الحاجه هذه؟ كيفاش نشوفها تصير؟ نشوفها تصير أكثر أمل باش تصير هي بأن شونجمون جينيراسيونيل. معناتها بون ما عادش لازم نرجع نخمم كيفاش صارت الترانزيسيون للانترنت اون فان دو كونت، خاطر فما عباد ما انت مكونش نجم تتصورهم معناتها يستعملوا في انترنت. ميم سي انا وانت وعباد اخرين اليوم يستعملوا ايميل بسهوله ويدخلوا على السيت ويب بسهوله ويشريوا اون لين بالاي كوميرس بسهوله. انا ما كنتش نتخيل مثلا مع خالتي الكبيره ولا جدتي اليوم يستعمل في انترنت. معناتها الفيسبوك سهل وبسط الامور هذه على التابلت وعلى التليفون ويستعملوا في انترنت. وكيفاش صارت نجموا نعاودوا نشوفوا كيفاش صار لو شومينمون هذايا. اما دو فاسون جينيرال هي الادوبسيون جات اكثر من جينيراسيون جديده. Après peut-être l'autre ils ont adopté à force, mais l'adoption là بتجي من الجينيراسيون جديده. انك باش تستنى سورتو في مركز القرار نتصور معناتها المستعمل باش يستعمل اللي يساعده كلكل سوا لقى حاجه تساعده باش يستعملها. اما شكون اللي باش يغير؟ كان باش تستنى اللي هو اللي عنده المنظومه وشادد المنظومه نتاع اليوم هو باش يغير. انا نتصور انسان يستانس بحاجه يستعمل فيها depuis des décennies, مش depuis des années, depuis des décennies, من 10 سنين من 20 سنة من 30 سنة. وتلقاها قريب للروتريت sans faire de stigmatisme على حكاية لاج وشباب versus مش شباب وكذا. مي باش أول هو فجأة يحس البزوان باش يغير ما نتصورهاش بوسيبل برشا، أمواك باش تصير فما كريز وضغط كبير عليه مثلا كما صار في الكورونا في الكوفيد. فما كريز ضغط على الناس الكل، ما عادش فما تخمام واي بدل ما بدلش لازم تبدل السيستم نتاعك ولا كيفاش قاعد تتعامل ولا كذا. بون اسكو باش تجي الكريز هذه بتاتر كريز مونيتير كريز فينانسيير بوسيبل ماهيش مستبعده، هي باش تضغط على الناس الكل باش تفرض على الناس الكل انه يصير لو شونجمون. مي سينون انت باش تقعد تستنى شونجمون ناتوريل اورغانيك نصور يصير اكثر بان شونجمون جينيراسيونيل. معناتها عباد جديده مستانسه بسيستم جديد واللي بطبيعتها ما تلفتش للسيستم القديم اللي ما عادش يساعدها وما عادش يقضي لها. اسكو باش تصير ترانزيسيون انتر لي دو هكاك جو سي با. اوكي واضح. الفكرة الأخرى اللي حبيت je suis vraiment curieux de savoir à part اللي تكسبلوري فيه في الدومين نتاع خدمتك ولا في لي افونتور انتربرونيريال اللي تعمل فيهم، شنو هو لي زامبليمونطاسيون نتاع البلوكتشين كي تو باسيون لو بلوس؟ كما جيتش تعمل في لورو ديجيتال وسي بي دي سيز، شنو هو موست لايكلي الحاجة اللي في البلوكتشين وتشوف روحك كي تباسيون ولا عندها فاليو كبيرة على الآخر وامباكت كبير؟ هو تجي تشوف لي يوز كيس الكل تحب تعملها واي ايشونج دو فالور. دونك دي كو نحكيو في فالور او ايشونج، الفالور n'est pas une valeur et s'il n'est pas échangeable. مثلا الكاس هذا تتخ عنده قيمه لي انا قد نستعمل فيه نشرب فيه كذا يصلح لي، عنده قيمه بالنسبه لي انا. تتخ حاجه اخرى عندها قيمه بالنسبه لك انت. اما الفالور elle prend son sens وقت فما création économique وقت اللي on s'échange les biens هذوما. معناتها الكاس هذايا نون سولمون عنده
قيمه لي انا، ما عنده قيمه لك انت، كما هو عنده قيمه لك انت، عندك ان انتيغي باش تاخذه. دونك انا عندي انتيغي باش نمدهولك، دونك باش يصير ايشونج بيناتنا كونتر حاجه اخرى ولا كذا. دونك فما ايشونج. باهي ليشونج هذا هيستوريكمون كي ترجع للتاريخ، العباد لقاو الطريقه اللي سهلت اترافير دي سو جينيراسيونيل زاد من التروك الى الذهب الى الورق الى فلوس اليوم، سي لا موني اللي هي لو موان d'échange, c'est la définition de la monnaie. باهي دونك quel que soit اليوز كيس اللي تحب تغزر له، فما ان ايشونج، وان ايشونج كي دي ايشونج دي بايمون، والبايمون اليوم مازال في الكونسيوم تاع الناس الكل زي الفلوس. دونك طونك ما عندكش انت الفلوس ديجيتاليزي ولا توكنيزي، الباقي الكل ما تنجمش تحكي عليه ولا تحكي عليه بصعوبه، معناتها تو بو با لو ماتيرياليزي في الواقع طونك لي زيشونج هذوما ما ولاوش كلهم ديجيتاليزي وتوكنيزي وايشونجابل اون اتوميك سوابس اون طون ريال، فما كونفيونس، ما فماش ريسك دو كونتر بارتي وكل شيء. وهذا سي نوسيون تري امبورطونت. دونك ديجيتاليزي لارجون اي لو بايمون بالنسبه لي انا سي اول باز، اون ترانسفورماسيون بروفوند اي جينيراليزي باش تنجم تصير. صحيح توا فما قاعدين دي يوز كيس يسو ديفلوب، مي باقي في الاخر طونك تو نا با ديجيتاليزي لو بايمون ما تنجمش توصل تو جينيراليز اون تري غروند ماس لي يوز كيس الاخرين. دونك هذا هو لو سوجي مو باسيون، انا ما غاطس فيه ريلمون ا بلان طون. تقول لي اون فوا ديجيتاليزنا لارجون اي لو بايمون، شنو هي الحاجه اللي من بعد؟ الحاجه اللي من بعد نصورها اليوم on a besoin de digitaliser l'argent خاطر في مخ الناس الكل faire un échange c'est basé contre paiement, et le moyen d'échange c'est l'argent. Mais في الاخر quand tu reposes la question philosophique شنو هي الفلوس وعلاش واش حاجتك بها، C'est du troc. tu vas te rendre compte اللي ما حاجتكش بالفلوس en fin de compte. Mais quand tu as les bons moyens technologiques انا جو بو ايشونجي الكيس هذا معاك بحاجه اخرى، نجم يكون التوكن نتاعك مش فلوس، مي كونتر خدمه تنجم تقدمها لي انت نهار اخر، ولا بيان اخر عندك تمدولي نهار اخر، ولا انستانتانيمون، ولا حاجه بو امبورت. اي دونك ما حاجاش باش تعديو بان انترميديير اسمه فلوس. اي دونك دو كو لي يوز كيس هذوما اللي tu peux tout échanger, donc par définition tout est éconisé et on s'échange tout en temps réel de façon instantanée, sans friction. تنجم تقسم اكسترا تاخذ ديفينيسيون تاع الفلوس، c'est un moyen d'échange, un store of value et donc means of exchange, store of value و unit of account. unit of account نحب نقيس انا الفالور نتاع الكاس هذا بالمليمتر بالسنتيمتر باليورو بالدولار ما يهمش، في الاخر قيمته هو الكاس هذا كلكو سوا شنو هي لونيتي دو ميزور. دونك هذيك ماهيش مشكله. لو موان ديشانج هو هذا حكينا فيه، كي يكون ديجيتاليزي تكونيزي يولي اسهل واسرع. ومن بعد ستور اوف فاليو، ستور اوف فاليو اسكو انت حاجتك ان ستور اوف فاليو انترميديير اسمه دولار ولا اورو ولا بيتكوين، والا كل اوبجي هو il porte sa propre valeur intrinsèque. Après la valeur هذه elle se matérialise par l'échange. كيف ترجع في الفيزيك والميكانيك، اي اوبجي هذا الكاس هذا فيه une énergie potentielle. elle est potentielle, elle est فيه هو، ماهيش في البطاريه هذيك، ماهيش في البريز، ماهيش في الكورون. كي تصيبوا من الطاوله بالجرافيتي ça va se transformer en énergie cinétique. هذه الكل نسيت فيها عام في الليسي. Donc l'énergie potentielle se transforme en énergie cinétique par le mouvement, par le biais d'une autre force, par كذا. Donc كيف هو الكيس هذا il porte sa valeur intrinsèque. Après qu'il y ait un échange, une transaction, la valeur هذيك elle va se matérialiser. Après بأن unité كيما هو كي يطيح الفيتيس نتاعو تحب تحسبها بالكيلومتر اور، بالمايل بير، ما عرفش يونيتي اخرى نتاع وقت اكسيتيرا، ماهيش مشكله. مي لا فيتيس هذيك الي لا فيتيس هذيك الي انترانسيك. دونك هذا هو بوتيتر لي زيليمون كي مو باسيون في الحكايه هذه. دونك اليوم اون ديجيتاليز الفلوس ولي بايمون، وغدوه اون ديجيتاليز تو et tous les échanges يوليو حتى ما عادش يستحقوا de passer par notre intermédiaire اسمه فلوس. c'est une révolution بالحق philosophique très profonde. اي باش نرجعوا شويه للسورس نتاع ليشانج. معناها نتصور اما صنعنا الفلوس على خاطر ما كناش نجموا نعطيو ان فالور للكيلو قمح اللي عندي، اسكو قداش يجي من كيس عندك. دونك قلنا يجي نعملوا سوم بالفلوس للقمح نتاعي وللكيس نتاعي اكسيتيرا اون ايشانج. وانت قاعد تقول لي غراس على توكنيزاسيون البلوك تشين كل شيء باش يكون عنده فالور تانجيبل مي با فورسيمون مربوطه بفلوس. مانيش باش نقولوا الكيس هذايا 10 دينارات ولا 20 دينار. جو بو سافوار او مومون اللي نحب نعمل معاك ترانزاكسيون قداش يسوى من التوكين اللي عندك انت اللي هو موش فلوس. مثلا
واضح. incroyable et source de valeur ultime أنا نراها هي c'est le temps. معناتها أنت كان تورجانيزي روحك شنو تملك؟ تملك لي كومبيتونس نتاعك والوقت نتاعك، معناتها ما كتب لك من الحياة إن شاء الله طول العمر، ما هذا هو لي زاسيت غيالمون اللي أنت تولدت بهم. Après tes compétences c'est la valeur intrinsèque نتاعك. Après أنت كيفاش tu la développes et tu l'exprimes بالخدمة بالقراية بالكذا بالإكسبيريونس tu la développes, tu développes الفالور نتاعك ولا سورس دينيرجي نتاعك ولا دو فالور نتاعك هي الوقت. ما تخدم ساعة تخدم عام تخدم 3 سنين هكاك تكون في الثروة ولا تونغيشي في الفالور نتاعك. دونك هذوما لي دو سورس دو باز. معناتها حتى كي تحب اون كومبار l'énergie, la matière, برشا حاجات. Et donc, l'unité de valeur réelle, c'est le temps modulo la compétence نتاعك. أنا كنبيع لك التوكان نتاعي أنت شنو شريت من عندي؟ شريت جزء من وقتي بالفالور نتاع الكومبيتونس نتاعي. مثلا مش كيما وقت فلان كيما وقت فلان كيما وقت فلان. مثلا ناخذ ديفلوبور انفورماتيك مش كيما ديفلوبور مش كيما ساعة من ولا نهار من وقت عليه كيما نهار من وقت صالح. خاطر ما عادش عندهم compétences différentes. فوالا خاطر وعلاش هذاك علاش خاطر تلقى واحد خدم اكثر دونك il est plus rapide في الديفلوبمون ولا قرا اكثر دونك il sait plus de langage في الديفلوبمون جو سي با معناتها كيلكو سوا ما في الاخر ترجع لهم سي la capacité de compétence نتاعك اللي تولد بهم وانت كيفاش طورتهم في الوقت والوقت نتاعك انت كيفاش قاعد تستثمر فيه الوقت نتاعك هذاك. وهذاك سي لا سورس ultime de valeur اللي نراها en plus من la valeur intrinsèque اللي هي في لي بيان في الحجر في الشجر في الخضرة في السفنارية في شجرة الزيتون في الكذا في الكذا في الكذا فهمت. Ça, c'est les valeurs intrinsèques. Après, les échanges ou les transformations, ça donne d'autres biens. الزيتون يولي زيت، ما كيفاش؟ بالوقت، بالخدمة نتاع الفلاح وبالوقت نتاع العصران ونتاع كذا والتخليط واللي عمل البيدون واللي عمل كذا. Donc tout ça, ça transforme de la valeur, ça crée d'autres valeurs. والفلوس فينا في الوسط في الآخر في هذه الكل. Réellement, si tous les échanges peuvent être mesurés ou transactés de façon seamless ou smooth, بطريقة أخرى finalement ما عادش n'a plus de lieu d'être الفلوس. هو est-ce que ça peut sembler choquant بالنسبة لي أنا لا ça peut être sembler farfelu mais réellement كي تجي تخمم peut-être فما des inventions في تاريخ الإنسانية يظهروا primordial ثورة كي ولات فما فلوس كانت الإنسانية عايشة في ما عادش فين قرون ولا كذا وفجأة بالفلوس تطور الاقتصاد وتطور ليشونج وتطورت من الإنسانية. فما حاجات كي فون كو مثلا ليشونج دانفورماسيون جات الكتيبة بعد جاء الأوراق كانوا يكتبوا على بابيروس ولا على قماش ولا الكذا وعلى الجلد المعيز واحد سي با براتيك سي با اندسترياليزابل سي با اليوم بعد الأوراق والطبعان وغوتنبرغ والامبريسيون ثورة كتب وكذا وذا شنو باهي وقرايه ومكتب وتكتب ورقه وستيلو وعلم ويشونج برشا حاجات معناتها ثوره بيتم معنى الكلمه معناتها خطوه ما نحبش نقول لي بفروغ من بالحق خطوه في الانسانيه. اليوم الديجيتال كذا مازال باهي تو تقول لي مازال نسحقوا الاوراق هو صحيح في سيغتان كا سي بلو براتيك تجبد ورقه وتخربش عليها كي باش تبعث لي هكا قدامك تابليت انت ما قدامكش ورقه وستيلو. دونك نجمو نتخيلوا ان سيغتان مومون فينالمون الورق ما عادش عنده اهميه. كي تجي قبل نقول لك كيفاش هذايا الباز نتاع العلم وترانسميسيون دو سافوار والكذا والتقدم والكذا. تعمل كتاب اليوم نجمو ما عادش نسحقوا اوراق يا اخي سبحان الله ما عادش سي بون اوبسيليت الاوراق. دونك اسكو لازم نقصوا الجر ونطيحوا الجر ونطيحوا الغابات باش نخرجوا باش نطبعوا اوراق بيتيتر با. دونك كيف ناخذ لك اكزومبل اخر مثلا الكراهب والترونسبور كاين العباد تمشي على ساقيها من بعد طوعوا الابل والبغوله والحصنه اي من بعد جا سخطه ماما عملوا كراهب. ما صحيح فما مازال شكون يركب حصان كذا على الكيف مش على الكيف فلاحه بون هذاك حاجات اخرى بون في الفلاحه اليوم فما تراكتور ما فما شكون زاد مازال يهز على البغله اكسيتيرا. ما نجم نقول لك حتى لو موان ميكانيك تراكتور ولا كهرباء كي غدوة انت ايماجين غدوة فما لا تيليبورتاسيون. ايماجين انت في دو ميلينير اخرين خلينا ما نقولوش معناتها دو ديسيني مي دو ميلينير ستار تريك وش تنزل على بوتون تبدا انت هنا بتلقى روحك فين تحب تغزر روحك فين تحب تمشي انت من بعد نعرف فين ماشي تك تنزل. اسكو مازال تسحق كهرباء
في العالم هذاك اسكو مازالت لا كونسيبت تاع الكهرباء مازال عندها معنى. انت اليوم يقول لك لا الكهرباء باش تولي اوبسوليت مع الكونسيبت نتاع الكهرباء ان موان دو ترونسبور ما عادش ما عنده معنى ما يستحقوش. تنجمش تخيلها. دونك مي كون فما لي تكنولوجي معناتها كي يرون دي شوز بوسيبل انت ما تتخيلهاش اليوم تولي برشا حاجات تتبدل. دونك الغدوه هذا اللي نحكي لك عليه صحيح سي كونتراديكتوار نعملوا فيه احنا اليوم خاطر 100% من خدمتنا اليوم سي ديجيتاليزي لارجون اي ديجيتاليزي لو بايمون ولا لو ترانسفير d'argent et l'échange d'argent. Redouane, c'est tokeniser, digitaliser tous les échanges de biens, donc tous les biens et donc leurs échanges, contre argent, ou pas contre argent. Et après-demain, c'est les biens sont un marché fluide entre eux-mêmes qui n'ont plus besoin d'un autre intermédiaire. واضح. اول ما بديت تحكي حكيت على وقت وتالون وخديت الاكزامبل نتاع الديفلوبور. بروسبيرس الستارت اب نتاعك موجوده في برشا بلدان في العالم 3 حسب ما نعرف. هو الديفلوبمون الكل 100% في تونس. فوالا معناتها دونك دي بريزونس كوميرسيال. مي معناها ما عندكمش ليميت، انت تنجم اليوم بروسبيرس تخدم مع دي ديفلوبور من العالم الكل اي بورتون تخدم مع دي ديفلوبور توانسه. علاش اسكو عندنا تالون اليوم في البلوك تشين وفي الديفلوبمون في الاندستري الجديده هذايا؟ هو من الحاجات اللي فهمناهم توا كان نحكيو توا 5 سنين تالي اسكو كان بكري ولا ماهوش بكري. كانت حاجه غامضه هذه شنو هي البلوك تشين. بون بيان سور فوا تدخل فيها وتفهمها تولي لك ايفيدونس. ودايما مازالوا برشا عباد يجيوني يحكيوا لي وشنو هي البلوك تشين وتحسهم فما حاجه غموض عندهم هما. تدخل ما لقاوش الوقت ولا الفرصه باش يتعمقوا فيها كيما انا. ميك الغموض هذاك اللي عندهم ما نفهمه خاطر انا حسيته قبل. ودونك من الاول على اول ما بدينا نخمم وي ديفلوبر بلوك تشين طيب جيب لنا فماشي دي كومبيت شكون ديفلوبر بلوك تشين. في الاخر اللي تفهم لو ديفلوبمون سي لو ديفلوبمون سي دو سوفتوير. ابري انت فما دي كونسيبت فهمهم اكثر مع بتخين تنجم ديفلوبي عليهم مي سي دو سوفتوير سي با une compétence spécifique هي في الاخر. معناتها كي ديفلوبر بلوك تشين اونتر كيمي مي ان ديفلوبر سي ان ديفلوبر اللي بيان سور فما في تونس بالخدمه وبالوقت معناتها طلقه تنجم تكون جروب باهي هما زاد يكتسبوا خبره زاد بالوقت. دونك هذاك بوسيبل. مي انت قلت اليوم نجموا نخدموا مع ديفلوبر في تونس ما نجموا تيوريكمون نخدموا مع اي ديفلوبر في العالم بيسكو اون اي ريلمون اليوم اون مود 100% ريموت. بيتيت قبل كنت تصورها حاجه فخفلو فما كان دي جروب هكا زعما اوبن سورس ولا معناتها مش اون فري انتربريز ستركتوري تخدم 100% ريموت ميم سي تو بو افوار لو كونسيبت دو تيلي ترافاي كل شيء بارسيال. مي باقي فما الكونسيبت تاع فما بيرو لوكال وكذا قلت انت فين امبلونتي وكل بي ما فما اليوم ما عادش فما. الكوفيد اكسيليري سا فرض هذايا على الناس الكل معناتها اليوم اون سي روتروفي في 100% ريموت. واليوم تيوريكمون نجموا نخدموا بسهوله سون اوكان بروبليم مع اي ديفلوبر بارتو دون لو موند. مي باش نقعدوا كمان نخدموا مع دي ديفلوبر في تونس خاطر بالحق فما افيكتيفمون دو تري بون كومبيتونس. Yes, donc on a les compétences. D'après ce que j'ai compris, le ticket d'entrée, principalement, c'est de l'apprentissage. يلزم ordinateur ou internet. كيف ما انت كنت في الدار من قبل عندك الاورديناتور تو كل واحد فينا في تونس on est très connecté comme pays. معناها الناس كل عندها اورديناتور انترنت لو سافوار موجود وكان فما انفستيسمون سي l'apprentissage. باهي لما هذوما الكل وليد شنو لي زوبورتونيتي اللي موجودين اليوم؟ كان انا تونسي سمعت هذه الكل و I'm passionate about blockchain ابار نجي نخدم معك في بروسبيرس. شنو لي زوبورتونيتي اللي موجودين اليوم في تونس ولا في العالم كي بوف سو بريزونتي ا موا بعد ما نكمل نتعلم ونقدم في السكيل هذا؟ هو حاجتين وبيان باش تلقى تشوف بروجي يعجبك و tu identifies معاه tu raisonnes معاه مع الفكره نتاعو مع الفيزيون نتاعو وفيه جروب يخدموا معناتها عاجبينك تحس راك تفهم معاهم كل شيء tu rejoins البروجي هذاك. ابري اسكو فما دي بروجي محلولين دونك معناتها يسوفي انت تحب تنجم تدخل فيه والا ça reste quand même des projets fermés ou sélectifs مثلا c'est piloté par des entreprises. l'entreprise مش دخل entre guillemets اللي يجي ولا الناس الكل باش تخدم معاه دونك فما اسكو فما دي opportunités ولا لا فما دي job openings ولا لا فما دي candidatures ولا تنجم تكون انت فما شكون نجم يكون غيرك زاده معناتها مش forcément معناتها متاحه d'une façon systématique. mais فما beaucoup de boîtes beaucoup de projets
كما قلت سواء فيرمي ولا اوفير معناتها حتى بروجي اوفير كوميونيتير تنجم تدخل فيه انت حكيت والا على الكونسيبت تاع ريموت وش بونس بتيت برشا من اللي باش يتفرجوا في بودكاست ما عندهمش الفكره نتاع سي اوفير سورتو في العالم نتاع البلوك تشين كيسكو سي فكره انه خدمه اوفيرت ولا بارت اوف كوميونيتي اوبن سورس بروجيكت بتيت العباد يتفرجوا فينا ينجم يقول لك اوكي تعلمت انا ونحب نخدم كيفاش باش نربح فلوس غدا كونتريبيون للبروجي اوبن سورس ولا للانيسياتيف اكسيتيرا كومون سا سباس العباد يعرفوا بوستولي نبعث سي في نتفاهموا على شهريه سي ان اس اس دونك فوالا دونك هذا توا نرجعوا للكوتي اسكو هذا الكل ينجم يصير في عالم كومبليتمون ديسنتراليزي وديريغولي لا ريبونس est probablement non دونك لازم تعاود ترجع لو موند كي نو غوفيرن اليوم وهو اللي ينظم علاقاتنا كما قلت انت سي ان اس اس وكذا وعلاقه بيني وبينك وكونترا وخلاص دونك هذا الكل منظم اليوم في ان موديل دو غوفرنانس قديم ولا جديد سا ديبون كيفاش تحب تعطيها اون ايشيل دو طون في تاريخ الانسانيه النظام هذا الجمهوري ولا الدوله الحديثه اللي نحكيو عليها نعرفوها اليوم اسكو هي باش تقعد لو موديل دو غوفرنانس ولا سا فا ديفينير ان ميكانيزم اوبسوليت باش يطلعوا دي ميكانيزم جدد مي في الاخر فما ان ميكانيزم اللي ينظم العلاقه بيني وبينك وهو ذاك زاد انا نصوره باش يتطور مي في العالم تاع اليوم تي اوبليجي دو ريستي في الكادر هذايا دونك نرجعوا لي بروجي ميم سي سي على دي سيستيم جدد و انوفون mais qui sont dans un cadre voilà فما شركه فما سوسيتي عندها ريجستر دو كوميرس عندها كذا عندها سي ان اس اس عندها حاجه هكاك في تونس ولا في خارج تونس هذا كيف حتى خارج تونس نفس نفس الحكايه دونك tu vas rester dans ce monde là le monde اللي تخدم في ان بروجي ديسنتراليزي سواء فما اون ايكيب اللي هي متفاهمه معاك كي فالوريز لي كومبيتونس نتاعك باش تخلصك ولا انت باش تربح من الخدمه نتاعك هذيك ما كيفاش تربح من الخدمه هذيك تو الكوميونيتي اللي تخدم على بيتكوين علاش يخدموا على بيتكوين الكور ديفلوبرز باش تلقى برشا منهم وبيان فما دي فونداسيون فينانسيو فيهم والا خاطر هما بيدهم ils sont porteurs de bitcoin et donc هو يخدم للبيتكوين ميم سي ماهيش شركه انكوربوري او سونس كلاسيك ماهيش جوجل ولا فيسبوك كذا ما هو عنده بيتكوين سون سالير ولا سون ايكويتي ولا سي شيرز ولا سي ستوك اوبشنز سي دي بيتكوين دونك كان بيتكوين غدوه لي worthless ما يسوى شيء هو باش يخسر دونك الى انتيري باش لي بيتكوين هذوما يقعدوا يسو فالوريز والادوبشن نتاعهم سو جينيراليز واكثر عباد يطلبوهم باش الفالور نتاعهم تطلع باش هو تقعد عنده الفالور en tout cas il a une rémunération contre son travail donc كان تحب نخرجوا من الكوميونيتي بيتكوين نمشيو لاي كوميونيتي اخرى تحب انت ولا واحد عنده كومبيتونس ولا دي تالون يحب يستثمرهم في الدومين هذا شو معناتها انت فينالمون باش تخدم مع التوكين نتاعك باهي دونك التوكين نتاعك نجم يكون توكين نتاع كوميونيتي نجم زاد حتى يكون التوكين نتاعك بيرسونيل نرجعوا للسوفرين انديفيدوال اللي حكيت لك عليه من الاول ما خلينا اون ايماجين عندك ان توكين دو كوميونيتي انت باش تخدم عليه باش تخدم في الكوميونيتي هذيك مي باش تخدم على شنو سي دو فير اون سورت اللي التوكن هذاك تولي عنده فالور منين باش تجي الفالور نتاعو ما ليشونج اذا كان هو مطلوب وفما دوموندي فما عباد تحب تاخذ عباد تحب فما ايشونج il y a de la valeur s'il n'y a pas d'échange il n'y a pas de valeur donc باش يكون ايشونجي ومتعامل لازم تخلق une activité économique autour de lui شنو هي l'activité économique هذه ابخي انت تتخيلها سواء تخيلت الكوميونيتي اللي انت تحب تدخل معاها سواء باش تخيلها انت وتعملها انت هذا ما هما لي دو فوا سواء tu vas rejoindre un projet سواء انت باش تجيك فكره وتستنبط ان بروجي وتعمله ما تشالنج نتاعك كيفاش باش تقنع عباد اخرين باش يتبعوك هما تولي عندك كوميونيتي تخدم بها على الفيزيون نتاعك هذيك هذا انت بلوتو خذيت الثانيه وليد معناها اليوم في بلاصه ما tu rejoins خرجت شويه من لي سونتيي باتو ديجا من التليكوم وتليكوم معناها تيليكومونيكاسيون ومن بعد فيسبوك اكسيتيرا ومن بعد خدمت في دوتر انتربريز دو كونسلتينغ اكسيتيرا مشيت بلوتو تيكزيكوتي في الفيزيون نتاعك انت ماكش قاعد tu fais partie d'une communauté ولا d'une institution classique واديريت لي فالور نتاعها بلوتو عندك سيت اوف فاليوز نتاعك وافكارك والفيزيون نتاعك اللي هزيتهم قاعد تكون بيه في بروجي وتشيز حاجه كبيره معناها اليوم برشا ملي كيف يتفرجوا فينا et dans le cadre du programme باش يخموا يعملوا مشاريع في البلوك تشين
à part le côté sovereignty ou liberté وكل شيء وباش ما نزينوهاش برشا زاده شنو هو لي تشالنج اللي نجموا يعرضوك surtout quand on est super jeune ولا relativement jeune ولا ما عندناش برشا expérience etc. certainement فما des start-upers اللي يحبوا يوليوا في البلوكتشين وعندهم expérience في l'entrepreneuriat mais فما عباد جدد باش يلانسيو بروجي جدد وما عندهمش expérience كبيره في l'entrepreneuriat. شنو هو لي تشالنج في تونس ولا في العالم اللي يعرضوك وقت اللي تبدا تبني في الفيزيون نتاعك وتحاول تلم عباد autour de toi؟ هو سي فري اليوم يمكن يكون واضح انه عندنا فيزيون كلير واضحه ومبلوره واثنيتنا معناتها فاهمين كيفاش نحبوا نمشيو لها وعلاش وكيفاش. اما هذه الكل راهو ما جاش اوفر نايت، ماهيش مش انا كنت قاعد في فيسبوك ومشيت نهار الورك شوب نتاع بيتكوين قمت من غد وقلت سي بون هذه هي لي فيزيون والسيت اوف فاليوز نتاع كذا وتو باش نمشي جو تراس جو كونستروي سا. سي ابسولومون با كوم سا. دونك هذه الكل ميم اليوم اسكو خاطر واضح وكذا وعملنا فيه دي مايلستون باهين خاطر سي لو فروي نتاع 5 اني دو جيستاسيون. معناتها نحكي لك من 2015 2016 هذه الكل on s'est exposé les terrains, on s'est exposé les challenges, on s'est exposé فين les limites نتاع السيستم نتاع اليوم فين كذا باش فهمنا غير شنو نحبوا نعملوا كيفاش وهي الفيزيون اللي تحكي عليها انت. et donc tous ceux qui veulent entreprendre ولا يحبوا يعملوا حاجه لو بوين دو ديبار هي الفولونتي هذيك حكيت لك عليها كما كانت عندي انا. فما في الفولونتي مي ابري شنو هي ثاني وكيفاش وشنو مش معروف مش واضح وما كانش هو واضح فجأة هكاك بين ليلة وضحاها. تدخل في التيران تعوم وبعد بشوية تبدأ توضح لك الأمور كيفاش تحب تعملها. باهي دونك سا برون دو طون. معناتها اللي حبيت نقوله اللي هو سا برون دو طون هذا زاد جزء من الفالور واللي هي تكتسب بالوقت وكون فوا لا سورس دو فالور نتاعها هي الوقت. اون فوا تولي توضح تخدم عليها. فما حاجة ثانية هي زاد كونديسيوني ديمارش نتاعنا اللي في الوقت هذاك il y avait pas tellement de communautés de projets. Il y avait Bitcoin, il y avait Ethereum qui était encore en phase d'implémentation. معناتها مازال حتى concept مازال white paper. معناتها فيتاليك بوتيرين مازال يلم في l'équipe ولوج في un peu de financement باش يخلص effectivement des développeurs en argent classique. معناتها il a dû lever des fonds باش يخلص $1 ولا قبل ما لا بلو غراند بارتي لا كوميونيتي ما تكون تخلص بالإيثير باش هما يامنوا بالإيثير باش يخدموا على تطليع الفالور نتاع الإيثير من الأول. il a dû payer des développeurs en fiat معناتها il a dû lever cet argent. après لقى شكون يعاون يدخل معاه كيما جو لوبن etc. mais c'était comme ça. et c'est tout. معناتها il y avait Ethereum, il y avait Bitcoin اللي هو بدا من قبل. مي من الاول انا شفت اللي بيتكوين بطريقته هذيك نتاع 2015 الى سي ليميت كو تو الموند فوا. هذاك عايش اليوم فما بوكو دو بروجي اللي يخدموا سوا على لاير 2 سوا على اون اوتر ابروش اون اوتر بلوكتشين اون اوتر فيلوزوفي اون اوتر اركيتكتور. ايثيريوم جاب التورينج كومبليتنس باش ينجم يعمل سمارت كونتراكتس. مي ابري اسكو ايثيريوم سي الميور موين ديشانج ميور موين ديشانج يقعد Bitcoin, mais Ethereum c'est pour faire des smart contracts, c'est beaucoup plus pratique bien sûr, pour faire d'autres choses. Donc il n'y avait pas beaucoup de choix à وقتها. Il y avait beaucoup d'initiatives qui étaient très early stage. Donc مش واضح أنا هي باش تمشي أنا مش تمشي أنا هي تحب تدخل فيها. ودونك دخلنا في une démarche ومن وقتها بدينا réellement بالديمارش نتاعنا بالفيزيون نتاعنا اللي بديناها. mais اليوم كي جيت تقولي باش تبدا اليوم pas beaucoup de choix, beaucoup de projets qui sont matures. وسورتو الكوميونيتي فهمت برشا حاجات. معناتها شنيا لي شوز كونت تي معناتها تيستي وفهموا ما يمشيوش دي شوز كونت تي تيستي وظهروا بروميتوز قاعدين نقدموا فيهم. مثلا فهمنا لي البروف اوف ورك ما يصلحش مي تو قاعدين يمشيو في حاجات اخرى بروف اوف ستيك ولا غيره. احنا من الاول سي كلير ما مشيناش في ديمارش فيها بروف اوف ورك فيها بروف اوف اوثوريتي اكسيتيرا. معناتها من الاول معناتها برشا حاجات هكاكا خدمنا عليهم. دونك وقتها يافي با ترو لو شوا. اليوم تو as لو شوا. دونك نجم تدخل في ان بروجي موجود ولكن انت فاهم شنو هي لي ليميت نتاع الموجود وشنو هو النكست ستيب وتجيب وتحب تستمت وتبدا فيه. معناتها مرحبا بالعكس العالم سوف يرحب بهذا. مي انكور اون فوا لازم تكون عديت الوقت سوفيزون باش فهمت وتيتي امبريني وتشبعت
بشنو الموجود شنو لي ليميت نتاعو باش تفهم أنت شنين هي الثنية اللي تحب تمشي فيها. كيما قلت لك إحنا اليوم الثنية تظهر واضحة، أما راهي سي لو فخوي دو بوكو داني دو ترافاي زادا. واضح. Après c'est pas sûr اللي زادا باش ننجحوا فيها à 100% non plus hein. C'est un pari. mais هذاك عندنا الإيمان ماشيين فيه. I wish you all the success وليد. Du moins track record نتاعك فيه plein de succès. Donc l'actariat c'est un indicateur en termes de probabilité que tout will be successful إن شاء الله. للعبيد اللي قاعدين يتفرجوا فينا et surtout ولا لروحك وليد. كان تعرض روحك توا تعرض الوليد اللي قاعد يلانسي في فنتشر جديدة في معناها بدلت كل شيء يا ماما، بدلت البلاد، بدلت الاندستري، بدلت السيتنج متاع كل شيء. كان فما من العبيد اللي كان يتفرج فينا توا وليد هذاك اللي جاي قدامه بيريود من حياته وين باش يبدل الخدمة، باش يبدل الاندستري، باش يدخل في اندستري جديدة، باش يلانسي اون انتربريز جديدة ولا ان بروجي جديد. شنو تقولوا؟ بعد ما نكمل هذا الكل معناتها ها؟ بعد ما نكمل هذا الكل باش نبدا حاجة جديدة بعدها لا بتحكي لا كان تقصد كان تعرض وليد متاع نكون أنا 2015 كملت ولا 2016. شنو تقولوا كم ادفايسز برينسيبالمون؟ والله هو سي فغي لو ما ركزنيش برشا على تشالنج، ما فما منهم برشا واللي هم هذوك من الأول يخليوك تخاف شوي من الأول، هذاك اللي كي تينيب ويخوفك التنقيزة اللي حكينا عليها من الأول. برشا عباد نعرف برشا عباد تبدا تحب تنقز ما يهجوا منها من الإتاب هذيك. شنو هو اللي يخليهم معناتها يسوغتين شوية؟ فما خوف، فما ابريونسيون، فما بتاتخ خوف من المجهول، فما بتاتخ دوت، فما دوت في نفسك اسكو تنجم اسكو ما تنجمش، اسكو tu vas être capable de gérer. هذه الكل بعد اون فوا tu le pratiques وتفهم اللي راك فاتلمون باش تتعدى مع صعب واللي باش تنجم باقي تلقى حلول وتتعداها وتتخطى الحكاية. دونك هذاك إذا كان يكون عندك إيمان به من الأول يساعدك باش أنت تقدم. معناتها هذا هو النصيحة الوحيدة اللي عندي، إنه ما تخليش الدوت هذاك يلتينيب. دونك عندك درايف وعندك موتيفاسيون وعندك اقتناع، امشي تابعو، ما تخافش من الانكونو، اصدم فيه وباقي ديما تلقى الحلول. معناتها كلكو سوا لي زوبستاكل تحب تتخيلهم باقي تلقى لهم الحلول. الميساج تاعك هو لي فيتور انتربرونور ولا اللي لانسيو في بروجيت، مي جي لامبرسيون يسابليك اوسي على لي انستيتيوشن والادارات. برشا من الادوبسيون اللي ماهيش سايره نتاع البلوك تشين جي لامبرسيون خوف اكثر منه من الانكوني. وهو يعاود يرجع للخوف نتاع الانديفيدو. الفرق اللي في ان انديفيدو هو سيد نفسه، دونك هو يملك قراره والقرار مونجاج كلوي ولي كونسيكونس نتاعو باش يتحملهم هو. كي تبدا انت في اورغانيزاسيون اداره ولا غيرها، ما في اون اورغانيزاسيون وانت جزء منها وانت تمثلها بقرارك، مثلا كي تكون انت مثلا على راسها الاورغانيزاسيون هذيك ولا مكلف بجزء منها في ديبارتمون معين ولا ديريكسيون معينه، تخاف من العواقب. اي دونك تخاف من نهار اخر tu vas être puni، يقولك tu as fait le mauvais choix، باش تطرد باش كذا باش شنو يحطوك في الفريغو كانك في اداره خدمه فماش تتريد مي اني ينقصوا لك مرتريت جو سي با كوا. دونك في الاخر هو يعاود في الاخر نعاودوا ندوروا ونرجعوا يرجع للخوف نتاع الانديفيدو اللي هنا يتفهم اكثر، مش معناتها اللي جوستيفيابل ولا اللي اكسبتابل، ما يتفهم اكثر. خاطر في الكا اللي انت تو اسيوم تي بروبر كونسيكونس باش تربح ولا باش تخسر سيليك انت. كان باش تخسر سوف سيكون عليك، كان باش تربح سوف يكون لك وصح عليك. في الكا الاخر كان باش تخسر سوف يكون عليك وتاكل العصا، كان باش تربح ماك باش تربح شيء. معناتها باش يمكن لورغانيزاسيون ككل باش تربح ولا الكوميونيتي ككل باش تربح ولا البلاد ككل باش تربح، ما انت سورتو كنحكيو على اداره، ماكش باش تربح شيء. تترقاش جراد ولا زوز سيتو، ما عندكش شير في الابسايد اللي انت خلقته. وهذه هي المشكله اللي نعاودو نرجعوا لها من الاول، شكون عنده جزء من خلق الثروه وكيفاش الثروه هذيك ترجع لك. كان هو توكينيزي وخلق الثروه هذيك، توكين نتاعو يفا بروندر دو لا فالور. ما اذا كانك انت جزء ستاتيك في حاجه اسمها اداره، كان ما خلقتش الثروه قاعد تاخذ في سالير، كان خلقت الثروه حتى عشرات الاضعاف مش قاعد تاخذ في نفس السالير ولا خير شويه. دونك فما ديسكونكت كبير ما بين الريورد والريسك. دونك هذاك
معناتها سي بوكو بلوز امبليفي في كونتكست دورغانيزاسيون، في كونتكست انت سيدو نفسك. الريسك ريورد ايكويشن عندك انت، ابخي انت تتحكم فيها. وانا اللي قلته ما تخليش لي بلوكاج تينيب بارابور essayer de faire jouer le jeu هذا نتاع risk reward equation. Voilà. Merci Walid. Ça nous a fait énormément plaisir de t'avoir معنا. Et certainement اللي يتفرجوا فينا عندهم برشا insights que ce soit على البلوكتشين على l'entrepreneuriat وغيره. Merci d'avoir partagé les informations اللي تعرفهم الباركور نتاعك معنا. Et voilà, كيف ما قال وليد سي كان عندكم درايف تبعوه وما تخليوش vos peurs vous inhibent. Merci. عايشك merci. Voilà, ce sera tout pour اليوم. إن شاء الله l'épisode ou l'interview مع وليد عجبتكم وفيها des informations سلحوا لكم ولا سلحوا المشاريع نتاعكم. كان عندكم أي commentaire, suggestion, feedback نحبوا نسمعوا منكم وسورتو كان عندكم اسم تحبوا تقترحوه باش يكون انفيتي في الابيزودات الجايين حطوهم الكل اون كومنتير تحت الفيديو هذايا. كان تحبوا تفرجوا في بقيه لي زيبيزود اعملوا سبسكرايب للشانل ديسنترلايز امباكت على يوتيوب. وكان تحبوا تجوينيو الكوميونيتي وتحكيوا مع عبيد في المواضيع هذايا ما عليكم كان بالسيرفر ديسكورد اللي كيف تلقاو اللين في الديسكريبسيون. انا بقى لي كان نقول لكم بسلامه يا بيانتو.